ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد على قناه طومانينو. انا مصطفى بقدم محتوى عن هوايتي والحاجه اللي بحبها من صغري وهي الفيديو جيمز. الصناعات الترفيهيه بشكل عام بقت سلعه مطلوبه جدا في الفتره الاخيره، متقدرش تتخيل شكل العالم دلوقتي من غير الصناعات دي، بدايه من اقل حاجه زي التيك توك كونتنت او قنوات اليوتيوب الصغيره اللي زي دي كده بالظبط، مرورا بقى بالافلام المستقله والبودكاست وبرامج اليوتيوب الكبيره، وصولا لوحوش الصناعه دي وهم الافلام والالعاب اللي بيتصرف عليهم مليارات حرفيا. عندك مثلا افلام مارفل اللي زي انفينيتي وور واند جيم، دي افلام اتصرف على كل واحد فيهم فوق المليار دولار. ييجي بقى لصناعة الألعاب اللي هتحس إنها أقل في التكلفة من الأفلام، لكن لأ خالص. خلّيني أضرب لك مثل بحبيبة الملايين GTA 6 اللي كل الأخبار بتأكد إن اتصرف على تطويرها لحد دلوقتي بس، واسمع رقم كويس، 2 مليار دولار. أنتم متخيلين قد إيه المبلغ ده كبير؟ لو أنتم مش متخيلين يعني خلّيني أقربها لكم، برج خليفة اللي هو أطول برج أو أطول مبنى في العالم أو أشهر مبنى في العالم ممكن نقول، اتصرف عليه 1.5 مليار دولار بس. GTA 6 اتصرف عليها 2 مليار. فايه هي نوع المشاكل اللي ممكن تواجه استوديو معاه كميه الفلوس دي كلها يضخها في تطوير لعبه واحده بس؟ اكيد زيك زيي قلت مفيش، لكن خليني اصدمك واقول لك ان الفلوس مش كل حاجه، وان في كابوس حقيقي بيواجه كل استوديوهات الالعاب، والكابوس ده اسمه الديفلوبمنت هيل او جحيم التطوير. فجهز نفسك عشان هنشرح عن ايه هو جحيم التطوير وايه هي اسبابه وتاثيره على الصناعه، ونقول لنا كده كام مثل عن العاب دخلت في مرحله جحيم التطوير. فاستعدوا ويلا بينا نبدا. اولا كده لازم نعرف ايه هو الديفلوبمنت هيل او جحيم التطوير كمصطلح. دي كلمه بتتقال على الالعاب اللي اعلنوا عنها بشكل رسمي او طلعت اخبار وتسريبات قويه عن اللعبه دي بتقول ان هم شغالين عليها، وتعدي سنين طويله واللعبه دي تفضل محبوسه كبروجكت او مشروع على الاجهزه بتاعت مطورينها، لسه مستنيه انها تخلص او مستنيه تعديلات اخيره علشان تنزل، ده لو نزلت. واكبر مثال على لعبه قعدت كتير جدا في مرحله جحيم التطوير هي لعبه ديوك نيكوم فوريفر، اللعبه اللي فضلت محبوسه في الديفلوبمنت هيل لمده 15 سنه. تخيل لعبه بيتم تطويرها في 15 سنه. يعني الطفل اللي لعب لعبه ديوك نيكوم الكلاسيك وعجبته وقال لك دي لعبه حلوه هستنى منها الجزء الثاني، الطفل ده زمانه لعب لعبه ديوك نيكوم فوريفر مع ابنه، فانتوا متخيلين فرق الوقت كان عامل ازاي؟ فانا حقيقي عايز اعرف ايه هي نوع المشاكل اللي واجهت اللعبه دي بالتحديد عشان يحصل لها التاخير ده كله، لان السبب مستحيل يكون سبب واحد بس، دي اكيد اسباب كتيره مركبه، لكن المشكله الاكبر هنا واللي ادت لاكتر من مشكله تانية صغيره هي سوء وتخبط الاداره لاستوديو 3 دي ريلمز ما كانتش عارفه هي عايزه ايه من اللعبه دي اصلا. طول ما انت مش عارف انت عايز ايه مش هتوصل لحاجه. ابسط حاجه خالص واتفهها هي ان ما كانش فيه خطه تطوير واضحه اصلا للعبه اللي هي الف ب صناعه لعبه اصلا، فقعدوا بقى يحطوا فيتشرز ويشيلوها ويغيروا في اساسات اللعبه وقعدوا يبوظوا فيها لحد ما خربوا اللعبه خالص. ولان المصائب لا تاتي فرادى، فالفتره دي كان الاستوديو عنده مشاكل ماديه كبيره جدا، وده اللي خلاها تحط بادجت قليله شويه للعبه ديوك نيكوم فوريفر اللي هي كانت تقريبا من 20 ل 30 مليون دولار حسب الاخبار، ولكن المشاكل دي شكلها كانت اكبر من كده بكتير واضطروا ان هم يسرحوا الموظفين بتوعهم اصلا. كل العك ده بقى ادى ان مطورين لعبه ديوك نيكوم فوريفر طوروها على 4 انجنز مختلفه، بدايه من الكويك انجن 2 في سنه 96 مرورا بقى بالانريل انجنز 1 و 2 و 3، وكل محرك منهم بيحتاج كتابه اكواد من الصفر تاني، فانت تعتبر بتبدا تطوير اللعبه من اول وجديد. فبصراحه يعني ربنا يكون في عون المطورين اللي اشتغلوا على اللعبه دي. كل الاسباب دي خلت الاستوديو يتخلى عنها ويدي مسؤوليه تطويرها لاستوديو جير بوكس سوفت وير اللي قدر اخيرا يخلصها وينزل اللعبه، ولكن تنزل اللعبه وبتفشل فشل ذريع، وبصراحه هو ده اللي كان متوقع. انت متخيل لعبه بدا تطويرها في سنه 96 بتنزل في 2011 هتكون لعبه اوت ديتد ازاي؟ مش بس كجرافيكس لكن كجيم بلاي وافكار وديالوجات. وعلشان كده ديوك نيوكم فوريفر هي المثال الاكثر دلاله على تاثير دخول اي لعبه في مرحله جحيم التطوير. في لعبه ديوك نيوكم اللي فاتت مشكلتها كانت بشكل كبير مشاكل ماديه، لكن اللعبه اللي معانا بعد كده بتمثل نوع تاني خالص من المشاكل، وهي مشاكل التوجهات. واكبر مثال على كده هي لعبه ديد ايلاند 2 اللي الاستوديوهات كانوا بيلعبوا بيها وبيرموها لبعض حرفيا. يكفي بس ان انا اقول لك ان لعبه ديد ايلاند 2 اشتغل عليها 4 استوديوهات تطوير، 4 بشكل اساسي، مش كسبورت استوديو او استوديو مساعد زي ما بنشوف في العاب تانية كتير زي جاد اوف وور راجناروك مثلا. فانتم متخيلين كميه العبث وتغيير التوجهات والرجوع لنقطه الصفر اللي حصلت في عمليه تطوير اللعبه دي كانوا قد ايه؟ ده المثل بيقول لك ان المركب اللي ليها رئيسين بتغرق يا ديد ايلاند، مش 4 رؤس هيخرب بيتك. يعني خليني اوضح لك، اللعبه بدا تطويرها مع استوديو ياجر اللي كانت نظرته للجزء ده انه يكون جزء واخد نفسه بجد، وان يكون في سرد محترم وقوي زي العاب لاست اوف اس اللي مفيش لعبه زومبي اوضح منها نضرب بيها المثل على الموضوع ده. ولكن
ولكن الاستوديو تخلى عن اللعبة بسبب مشاكل مع الببلشر أو الشركة اللي هتنشر له اللعبة، وهي شركة ديب سيلفر، عشان تنتقل اللعبة بعد كده لاستوديو سومو ديجيتال اللي نتايجه ما كانتش عاجبة الناشر برضه، عشان اللعبة تنتقل بعد كده لدامبستر ستوديوز اللي أخيرا هتعجب ديب سيلفر ويكمل المشروع معاها وتنزل اللعبة من سنتين فاتوا بس في 2023 بعد تطوير بدأ من 2013، يعني 10 سنين على بعض كده مقفولين. طبعا الفترة دي كانت كبيرة جدا كتطوير وخلت سوق ألعاب الزومبيز يبقى كبير جدا ومتشبع، وخلى لعبة ديد ايلاند يبقى ليها أكتر من منافس زي ألعاب داينج لايت أو لاست اوف اس أو دايز جون. فكل المشاكل دي خلت اللعبة تكون مش قد التوقعات قوي بصراحة، يعني مش هقول لك إن هي لعبة وحشة لكنها برضو أكيد مش لعبة ممتازة. عندك بقى سبب ثالث من اسباب دخول الالعاب في مرحله جحيم التطوير وهي الهاي اكسبكتيشنز، وهنا احنا بنتكلم عن الالعاب مش عن حاجه تانية، لكن صدقوني الهاي اكسبكتيشنز اللي بتحطها الالعاب على نفسها بتكون واحده من اهم الاسباب اللي بتخليها تدخل في مرحله الديفلوبمنت هيل. واكبر مثال على الموضوع ده هي لعبه سايبر بانك اللي جابت جبل من التوقعات العاليه وحطته فوقها وبدات توعد اللاعبين بوعود مش منطقيه، وده اللي خلاها تتحرك ببطء جدا ناحيه انها تخلص اللعبه دي وتنزلها. واهم الوعود اللي وعدتها سايبر بانك للفانز للسلسله انها هتقدم اكبر عالم مفتوح فيه تفاصيل في التاريخ. طب وجي تي ايه اخبارها ايه معاكي؟ لا هو ماليش دعوه، هو انا هقدم اجمد عالم مفتوح يعني هقدم اجمد عالم مفتوح. ويا ريتها وقفت لحد هنا بس انها تتحدى العاب جي تي ايه، لا هم وعدوا بنظام حوارات شبيه بلعبه الاستوديو الاشهر ذا ويتشر 3 اللي هو بالصلاه على النبي كده فتح كلام انت دخلت نفسك في مقارنتين مع افضل الالعاب في جيلهم، فانت كده هتطلعي خسرانه على راي الدوك، يعني العبي لعبه الاندر دوج. طبعا الاسباب دي حطت ضغط فوق الطبيعي على الاستوديو عشان ينفذ الوعود اللي وعدوا بيها الجيمرز، ده اصلا فوق صعوبه تطوير اللعبه لطبيعتها المستقبليه واللي مليانه تكنولوجي وحاجات صعبه حتى في تخيلها، فما بالك بقى ان انت تحطها في لعبه وتوظفها وتخليها تخدم القصه كمان. كل الحاجات دي خلت لعبه سايبر بانك تفضل في التطوير من سنه 2011 وكل شويه يعلنوا عن موعد سطور بعدها تتاجل لحد ما المستثمرين زهقوا منهم وخافوا على فلوسهم وقالوا لهم يا تنجزوا نفسكم وتنزلوا اللعبه دي يعني نسحب استثماراتنا، وبالتالي اضطر استوديو سي دي بروجكت ريد انه ينزل اللعبه في ديسمبر 2020 وكلكم طبعا عارفين الباقي وعارفين اللي حصل. خد عندك بقى مشاكل تقنيه، كراشات، باجز، دروبات، لدرجه ان الكونسولز كانت بتنازع عشان تشغلها على 20 فريم بس. انت متخيل 20 فريم ده يعني ايه؟ ودي طبعا كانت طعنه وضربه مدويه للعبه لدرجه ان بلاي ستيشن ستور سحب النسخ تاني من الناس اللي اشتريتها وعمل لهم ريفند، ومن الموقف ده نتعلم ان احنا نحلم على قدنا وما نعليش سقف توقعاتنا قوي علشان ما نقعش فوق دماغنا، زي ما سايبر بانك عملت في مبالغتها في حط توقعات عملاقه عليها خلت اللعبه تتحبس في عالم الديفلوبمنت هيل او جحيم التطوير لفتره كبيره. ولكن الحق يتقال اللعبه بعد كده نزل لها باتشات وابديتس كبيره غيرت اللعبه تماما وخلتها تنقذ نفسها وتنفذ وعودها للجيمرز بتقديم لعبه من افضل العاب الجيل بدون اي شك. فدول كانوا 3 من اسباب دخول الالعاب في مرحله جحيم التطوير اللي بتنتهي غالبا بفشلها الا في حالات معدوده بتقدر فيها الالعاب انها تقوم من الموت تاني بمعجزه زي ما حصل في سايبر بانك كده بعد فتره. ولكن وحط تحت لكن دي خط احمر، جحيم التطوير او الديفلوبمنت هيل مش هو الشرير اللي بيدخل يدمر الالعاب كلها سواء بسبب او من غير سبب، لا ده هو عكس توقعاتنا تماما، فاد العاب تانية كتيره وخلاها تاخد وقتها وراحتها في التطوير عشان تطلع لك بشكل ما فيهوش ولا غلطه من اول يوم ليها، زي لعبه ذا لاست جارديان، اللعبه اللي كانت سبب من اهم اسباب امتلاكي للبلاي ستيشن 4، ولكن اللعبه دي ما كانتش هتنزل اصلا على بلاي ستيشن 4. انت متخيل؟ وده لان كان مقدر ليها انها تنزل على بلاي ستيشن 3، يعني فرق جيل كامل، عشان اللعبه دي بداوا التطوير فيها من سنه 2007 اللي هي نفس سنه نزول جهاز بلاي ستيشن 3، ولكن استوديو تيم ايكو واجه مشاكل كبيره في تطوير اللعبه دي على بلاي ستيشن 3 لنقص خبرتهم في التعامل مع الجيل ده، لان الاستوديو من اول ما بدا وهو بيطور العاب على بلاي ستيشن 2 بس، زي طبعا لعبه ايكو المشهوره ولعبه شادو اوف ذا كولوسوس اللي يعتبروا العاب غيروا شكل صناعه الالعاب بالكامل. ولو انت مش عارف فنقله الجرافيكس من جيل بلاي ستيشن 2 لبلاي ستيشن 3 كانت هي النقله الاكبر والاكثر تطورا في تاريخ الشركه، ففرق تطوير الالعاب على الجهازين فرق كبير بصراحه، فيعني ممكن نقول ان هم كان معاهم حق في النقطه دي. فاللعبه اتاجلت اكتر من مره للسبب ده اللي هو قله خبرتهم في تطوير الالعاب على بلاي ستيشن 3 مع بقى شويه تخبط اداري شويه توقعات عاليه، فعملوا ميكس كده من المشاكل اللي خلت اللعبه دي مستحيل تنزل على البلاي ستيشن 3. عشان يطلع مطور اللعبه فوميتو اويدا اللي اتمنى ان انا اكون بقول اسمه صح في 2012 ويعلن ان اللعبه هتتاجل وهتكون حصريه على بلاي ستيشن 4 لما ينزل، وده اللي هيديهم وقت اكبر ان هم يشتغلوا على اللعبه وكمان هيديهم جهاز اقوى يقدروا ياخدوا عليه راحتهم من الناحيه التقنيه،
خصوصًا إن من الشخصيات الأساسية في القصة هو الشيء ده، اللي هو مش معروف ده كلب والّا قطة والّا طائر والّا إيه بالضبط، فأكيد حركته وتصرفاته ومشاعره وكل ده كان لازم يوصل لك بشكل أقوى، لأن ألعاب الإستوديو ده لو أنت مش عارف هي ألعاب صامتة، تعتمد على الvisuals بشكل رئيسي في حكاية قصتها. المهم بتعدي الأيام وبتتنسي اللعبة لمدة 4 سنين كاملة، لحد ما يعلنوا عنها في مؤتمر E3 في 2015، وبيرجع حماس اللاعبين للعبة المنتظرة جدًا دي. بتنزل اللعبة بعدها بسنة واحدة بس في 2016 وبتكسر الدنيا، وبتبقى واحدة من أهم حصريات PlayStation 4. وحقيقي اللعبة دي الشيء الوحيد اللي أنقذها وخلاها لعبة ممتازة كان هو جحيم التطوير، لأنها لو كانت نزلت قبل كده على جهاز الPlayStation 3 كانت هتبقى لعبة كارثية، وبالتالي هتكون wasted potential بكل تأكيد. في لعبة كمان غير The Lost Guardian استفادت من دخولها في جحيم التطوير، أو الحق يتقال ميني جحيم تطوير، لأن جحيم التطوير اللي حصل في اللعبة دي كان 5 سنين بس، مش زي الألعاب اللي اتكلمنا عنهم النهارده اللي أي لعبة فيهم اتطورت في أقل من 10 سنين يعني تبقى لعبة تعبانة. بس بصراحة هم كانوا 5 سنين لكنهم 5 سنين عملوا فيهم شغل كتير أوي، لأن إحنا هنا بنتكلم على كابكوم العملاق الياباني اللي مطورينه عملوا في ال5 سنين دول 4 نسخ للعبة Resident Evil 4، كل نسخة بتوجه فني مختلف. وأولهم كانت نسخة Resident Evil 3.5 اللي أعلنوا عنها سنة 99، واللي كنت بتلعب فيها بليون بيحارب أشباح وأرواح في قلعة مهجورة بستايل قريب من Silent Hill شوية. والنسخة دي اتلغت لأن مخرج اللعبة شينجي ميكامي قال لك اللعبة دي ما فيهاش روح Resident Evil المعتمدة على الرعب، ولكنها برضه معتمدة على الأكشن بشكل كبير. وبعدها بينزلوا في 2002 بنسخة تانية كلها معتمدة على الهلاوس والأوهام، وفيها طابع بحاجات كده abnormal بتحصل لك، زي بقى العرايس اللي بتتحرك وبتيجي تهاجمك، والهوك مان اللي اتسمت الفيرجن دي على اسمه أصلا، علشان بعدها تاني في 2002 ينزلوا نسخة تانية للعبة أقرب شوية للنسخة النهائية اللي احنا عارفينها بستايل الأكشن والرعب اللي احنا متعودين عليه من السلسلة. وهنا انت بتواجه أعداء مسيطر عليهم من طفيليات، وكان في تسريبات بتقول إن في أعداء جانبيين هتقابلهم في واحدة من المراحل، والأعداء دول هيبقوا قراصنة وهتحاربهم في سفينة، ولكن طبعًا زي ما أنتم عارفين النسخة دي اتلغت لإن جو اللعبة العام مش مناسب خالص مع موضوع القراصنة ده. بمناسبة موضوع القراصنة، الأعداء القراصنة دول ليهم mention كده في الجزء بتاع Resident Evil 4 remake اللي هو نزل من سنتين بس، في الchallenges بتاعة الshooting range اللي بتبقى جنب الmerchant، الchallenges اللي أنت بتقابلها 5 مرات طول القصة، اللي بتتدرب فيهم على قراصنة والقرود بتاعتهم وبتحاول إن أنت ما تصيبش البحارة، فبصراحة ده كان mention أو easter egg حلو أوي من اللعبة. المهم بعد النسخة دي بتوصل كابكوم أخيرًا للنسخة النهائية من اللعبة في 2005 اللي بتلعب فيها في القرية مع الأعداء اللي اسمهم لاس بلاجاس الأيكونيك مش بس في ألعاب ريزنت ايفل لكنهم أيكونيك في تاريخ الألعاب كلها. وعلشان كده ريزنت ايفل 4 دليل على إن جحيم التطوير واختلاف رؤية وتوجه اللعبة أكتر من مرة أثناء التطوير ممكن يفيد اللعبة جدا ونطلع منها بماستر بيس تفضل أيقونة في تاريخ صناعة الألعاب كلها. وآخر لعبة معانا في الأمثلة على الألعاب اللي جحيم التطوير فادها هي لعبة دوم 4 أو بين قوسين دوم بس، وهنعرف إيه حوار دوم بس ده دلوقتي، وده لأن لعبة دوم 4 فضلت في التطوير لمدة 9 سنين بحالهم من 2007 ل 2016، وكان اللعبة هيكون اسمها دوم 4 لاستكمال نجاح السلسلة بعد جزء دوم 3، ولكن الاستوديو المطور للعبة وهو استوديو اي دي سوفت وير كان عنده نظرة للجزء الرابع انه يكون اكتر خطية وفيه قصة واسلوب اللعب هيبقى واقعي سينمائي عشان اللعبة تستفيد وتفيد الاستوديو وتبيع زي العاب الشوتر الكبيرة ساعتها كول اوف ديوتي وباتل فيلد. ولكن التوجه ده عكس توجه السلسلة كلها من اول ما اتعملت، المبني على النظام الاركيدي السريع العنيف اللي فيه تقطيع ومليان ادرينالين اللي مش بالضرورة يكون واقعي. ولحسن الحظ تم الغاء مشروع دوم 4 اللي كانوا شغالين عليه ده، اللي المطورين والنقاد كانوا مسمينه بينه وبين بعضهم اصلا كول اوف دوم كتريقه على تقليدها للعبه كول اوف ديوتي بشكل كبير. وبيتم اعاده بناء اللعبه من الاول خالص سنه 2011 بعد 4 سنين من العك والتخبط ده، وبيتم تسميه الجزء ده دوم بس من غير اي ارقام، وتتجه اللعبه ناحيه الاتجاه اللي كلنا عارفينها عليه وتنجح جدا، ويجي بعدها جزئين تانيين يستكملوا نجاحها. وعلشان كده كان لازم نذكر لعبه دوم لما نيجي نتكلم عن العاب جحيم التطوير فادها، لانها لو ما كانتش دخلت فيه كانت هتطلع لنا لعبه مسخ رديئه ما حصلتش واقعيه وسينمائيه العاب كول اوف ديوتي ولا حصلت سرعه واركيديه العاب دوم. طيب يا مصطفى، عرفنا كده ان الديفلوبمنت هيل وان اللعبه تتحشر في مرحله التطوير ممكن يخلي اللعبه تطلع لنا بايظه واوتديتد ومليانه مشاكل، بس برضه في احتمال وحتى لو ضعيف انها
هي تخلّي اللعبة دي تستوي على نار هادية وتاخد وقتها في التطوير وتطلع لنا تحفة فنية، ولكن سواء طلعت بايظة أو طلعت حلوة فالمهم إنها طلعت أصلًا للنور، وده لإن نسبة كبيرة من الألعاب اللي بتدخل مرحلة جحيم التطوير ما بتطلعش منها أبدًا. ألعاب كانت منتظرة من سنين ومش بنحس غير بالحسرة لمّا نفتكر الألعاب دي ونقول يا ترى كانت هتبقى عاملة إزاي لو كانت نزلت فعلًا. ألعاب زي Agent من تطوير استوديو روك ستار، اللعبة اللي كنا هنلعب فيها بأسلوب stealth في أواخر السبعينات بالتحديد في وقت الحرب الباردة، وكل الأخبار ادتنا إحساس إننا داخلين على لعبة تشبه أفلام جيمس بوند أو ألعاب هيتمان الجديدة، وكمان التسريبات أكدت إن اللعبة دي هيكون فيها جزء كبير هتلعب فيها في القاهرة، ولكن للأسف اللعبة دي دخلت في جحيم التطوير بعد ما أعلنوا عنها في مؤتمر E3 2009 وما شافتش النور خالص من وقتها، عشان بعدها يقل الكلام والأخبار عنها واحدة واحدة لحد ما هتموت الفكرة نهائيًا. عندنا كمان لعبة براي 2، اللعبة سيكوال للعبة براي اللي نزلت سنة 2006، اللي أعلنوا عنها بعد ما اللعبة الأولى نزلت بوقت قصير جدًا، مع وعود بتقديم بيئات متطورة في عالم مفتوح. ولكن اللعبة دي ما بدأوش شغل عليها إلا بعد إعلانهم عنها ب3 سنين كاملة، وتدخل اللعبة جحيم التطوير لفترة كبيرة عشان تطلع بثيسدا سنة 2014 وتعلن إن هم كنسلوا اللعبة دي تمامًا. ولكن طبعًا أنتم عارفين إن في لعبة اسمها براي نزلت سنة 2017 ولكنها لا تمت للجزء الأول أو الكلاسيك ده بصلة، والجزء ده يعتبر إعادة تصور أو reimagination للعبة ولكن في شكل جديد مختلف عن اللعبة القديمة. عندنا كمان ألعاب ستار وورز اللي ما سلمتش من جحيم التطوير وليهم لعبتين دخلوا في المرحلة دي وما طلعوش منها. إحنا بنتكلم على ستار وورز 1313 اللي كنا هنلعب فيها بالباونتي هانتر الأشهر في السلسلة بوبا فيت في لعبة استكشاف ومغامرة، ولكن للأسف اللعبة اتلغت بعد كده لأن استوديو لوكاس آرتس المطور ليها قفل وسرحوا جزء كبير من المطورين اللي كانوا شغالين على اللعبة دي. واللعبة التانية اللي جحيم التطوير قتلها من ألعاب ستار وورز هي لعبة ستار وورز راج تاج اللي كانت هتبقى لعبة مغامرة خطية مع مساحات كبيرة جدا للاستكشاف من إخراج إيمي هينج الكاتبة والمخرجة اللي عملت لنا أول 3 ألعاب لأنشارتد. فأنت متخيل لعبة في عالم ستار وورز ولكن بتوجه ألعاب أنشارتد، يعني أنت هتحتاج إيه أكتر من كده؟ فبصراحة دي واحدة من أكتر الألعاب اللي زعلت عليها إن هي ما خرجتش للنور، ولكن عزائي الوحيد إننا خدنا لعبتين قريبين من نفس التوجه الفني ده وهما لعبتين ستار وورز جيداي اللي هما آخر لعبتين نزلوا. كمان معانا لعبة بيرفكت دارك وهي أجدد لعبة اتكنسلت معانا في القايمة، حصرية الإكس بوكس اللي كلنا تحمسنا للإعلان بتاعها خصوصا إننا كنا هنلعب فيها في مصر، ولكن مش أي مصر، كنا هنلعب فيها في مصر المستقبلية، ولكن الاستوديو المطور ليها بيقفل من شهر واحد بس مع استوديوهات كتيرة قفلت بسبب قرارات إكس بوكس الغبية، وأعتقد محدش اتضر من القرارات دي قد لعبة بيرفكت دارك وكل الناس اللي كانوا مستنيين اللعبة دي. بعد كده معانا لعبة إنسين، اللعبة الرعب اللي كل الأخبار كانت بتقول إنها هتبقى لعبة مميزة جدا خصوصا إنها من كتابة وإخراج جويرمو ديل تورو اللي عمل لنا أفلام كتيرة معروفة زي سلسلة أفلام هيل بوي وبينوكيو، ولكن للأسف اللعبة بتدخل جحيم التطوير بسبب المشاكل المادية في استوديو THQ المطور للعبة، والمشاكل دي خلت الاستوديو يبيع الأسهم بتاعته أصلا ويقفل للأبد بعد كام شهر بس من قرار إلغاء اللعبة دي. وعلشان عمنا ديل تورو ده فقري فاللعبة اللي جاية هو كمان مشارك فيها، ودي تعتبر أكتر لعبة ملغية أثارت الجدل في التاريخ كله بسبب شهرة السلسلة وشهرة المخرج اللي كان شغال عليها. وهنا احنا بنتكلم على هيديو كوجيما ولعبته سايلنت هيل AKA BT اللي هي كانت اختصار لبلايبل تيزر يعني. المهم لعبة BT أو لعبة سايلنت هيل كانت لعبة الرعب النفسي اللي أعلنوا عنها في 2014 ونزل ليها ديمو على جهاز بلاي ستيشن 4. الديمو ده خلى الناس كلها متحمسة للعبة لدرجة إن في ناس لسه بتلعبها لحد يومنا ده، ولكن للأسف طبعا بتحصل المشاكل المعروفة بين هيديو كوجيما وكونامي الشركة المطورة للعبة، والمشاكل دي بتؤدي إن هم يطردوه ويعلقوا كل المشاريع اللي كان شغال عليها، وللأسف اللعبة دي ما بتشوفش النور ومش بيطلع لنا منها غير الديمو ال20 دقيقة اللي كل ما بنشوفه بنحس بالحسرة على لعبة كانت هتغير مفهوم ألعاب الرعب النفسي في التاريخ. كده احنا اتكلمنا على ألعاب دخلت جحيم التطوير وخرجت منه سواء بنجاح أو بفشل، كمان اتكلمنا على ألعاب دخلت جحيم التطوير وماتت جواه، ولكن ظاهرة جحيم التطوير دي مش كانت حاجة وعدت خلاص، هي لسه موجودة لحد يومنا ده. في الوقت اللي أنا بكلمك فيه دلوقتي أكتر من لعبة بتعاني جوه جحيم التطوير ومش معروف هتقدر تخرج منه أصلا ولا لأ. يمكن أبرز الألعاب دي لعبة وولفرين اللي تم الإعلان عنها في 2021 ولحد دلوقتي مفيش حتى تاريخ مبدئي عن ميعاد صدورها، والأخبار بتقل عنها واحدة واحدة وممكن للأسف نشوف إلغاء ليها. أو لعبة بايو شوك 4 اللعبة المنتظرة من سلسلة بايو شوك اللي كلنا مستنيينها من ساعة ما لعبنا الجزء الثالث 2013، ولكن اللعبة دي الحمد لله طلع المخرج بتاعها من كام يوم بس وأكد إن اللعبة كده كده هتنزل. معانا برضو لعبة سيلك سونج الجزء الثاني من لعبة هولو نايت اللي نزلت وكسرت الدنيا حرفيا في 2017،
2019 وخلت الناس كلها مستنيه الجزء الجديد بفارغ الصبر، والجزء الجديد اللي تم الاعلان عنه في 2019 لكن للاسف لحد دلوقتي ما شافش النور، وكل شويه بيطلع ميعاد اطلاق مبدئي للعبه وبينزل بعدها قرار تاجيل وهكذا. تنبيه بسيط بس يا شباب، انا مصطفى من مرحله الايديت. حابب بس اقول لكم ان الفيديو اللي انتم المفروض تتفرجوا عليه دلوقتي ده اتاخر شويه على ما يقدر ان هو يخلص، يعني حرفيا دخل مرحله جحيم التطوير زي الالعاب اللي احنا بنتكلم عليها. فلعبه سيلك سونج او هولو نايت الجزء الثاني هي لعبه نزلت بقالها تقريبا اسبوع وانا بلعبها، هي لعبه حلوه فقلت اقول لكم علشان بس ما تبقوش عارفين ان اللعبه نزلت وفي الفيديو انا بتكلم عليها على اساس ان هي لسه ما نزلتش، بس حبيت اوضح لكم النقطه دي. كملوا الفيديو، اعملوا لايك، سبسكرايب. في غيرهم كتير قوي ألعاب تانية، لكن الألعاب اللي ذكرتها دي يمكن تكون أشهرهم أو أكثرهم انتظارًا بالنسبة لي أنا. فأنت بقى عليك تنزل تكتب لي كومنت تقول لي فيه إيه هي أكتر لعبة مستنيها الفترة اللي جاية، وإيه هي أكتر لعبة اتكنسلت كان نفسك إن أنت تلعبها. وأنت تحت كده بقى ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشجعني أعمل لكم فيديوهات أكتر الفترة اللي جاية. وتعالوا بقى ننتقل على الأسباب الرئيسية لدخول الألعاب في مرحلة جحيم التطوير، ودي أسباب شاملة أكتر مش مفصلة زي ما ذكرنا مع الألعاب اللي قلناها في القايمة. وأول أسباب دخول الألعاب في جحيم التطوير هي الطموحات العالية جدًا من الاستديوهات، اللي بتكون في أغلب الأوقات مش منطقية ومش سهل تتنفذ على الجيل اللي هتصدر عليه اللعبة أصلًا، ولينا في The Last Guardian وسايبر بانك مثال على ده. أنا ما باقولكش إن أنت تقلل طموحك ولا تمحيه، لكن احلم على قدك وعلى قد اللي أنت تقدر تنفذه. تاني سبب معانا هو المحركات أو الengines اللي اللعبة دي بتتعمل عليها أصلًا، وبتكون حاجة من اتنين، يا المحركات دي بتكون محركات خاصة بالاستوديو نفسه ودي بتكون قديمة جدًا فما بتقدرش إنها تستوعب الألعاب بتاعة الجيل الجديد، زي ما حصل مع لعبة سايبر بانك والمحرك Red Engine 4 اللي اتبنت عليه، اللي هو كان أصلًا متصمم للعبة The Witcher، أو بتكون محركات خاصة بطرف تالت وأشهرهم الUnreal Engine، اللي الفرق بين كل إصدار والإصدار اللي بعده كان 4 سنين بس لأول 3 إصدارات و8 سنين لآخر 2. وده معناه إن في ألعاب كتيرة بتتطور على محرك ألعاب ما بيكونش هو أجدد محرك في وقت نزول اللعبة دي أصلًا. وده اللي بيخلّي الاستوديوهات مش عارفة تقرّر وممكن يلجأوا إن هم يعيدوا تطوير اللعبة وكتابة الأكواد من الأول تاني، زي ما حصل في لعبة Duke Nukem اللي ذكرناها في أول الفيديو خالص. تالت سبب لدخول الألعاب في جحيم التطوير هو أكيد التخبطات الإدارية وبيع وقفل الاستوديوهات، أو حتى تسريع عدد كبير من الموظفين اللي اشتغلوا على اللعبة، زي ما حصل مع لعبة Dead Island 2 اللي قُلت لكم إن اشتغل عليها 4 استوديوهات مختلفة. وآخر سبب معانا هيكون تغيير الرؤية الإبداعية أو توجه اللعبة بشكل عام أكتر من مرة أثناء التطوير، وغالبا ده بيكون عشان يمشي مع الترند ويجيب للاستوديوهات دي مكاسب أكبر، وده بيخليهم يضيفوا فيتشرز جديدة ويمسحوا القديمة أو يغيروا ستايل اللعبة بالكامل، زي ما حصل في لعبة دوم 4 اللي الحمد لله ما نزلتش، وحصلت برضه في لعبة ريزنت ايفل 4 اللي أنقذها شينجي ميكامي وطلعها لنا بالشكل النهائي اللي احنا عرفناها بيه. فتقريبا كده هي المشكلة كانت في رقم 4 مش في الألعاب نفسها. وبس دي كانت تقريبا الأسباب اللي قدرت إن أنا أوصل لها لدخول الألعاب في مرحلة جحيم التطوير، ومعروفة على طول ما في بما إن في إذن وطول ما في سبب بيبقى في نتيجة. فتعالوا سوا نشوف إيه هي نتيجة دخول الألعاب في مرحلة جحيم التطوير. أول نتيجة وأوضح نتيجة هي فقدان الشغف سواء عند الجيمرز أو المطورين نفسهم، اللي هو بصراحة صعب تلاقي حد متحمس للعبة لمدة كبيرة زي اللي اتكلمنا عنهم في الفيديو دول. احنا دلوقتي زينا أصلا من روك ستار من كتر الغموض والتأجيلات اللي بتعملها لعبة GTA 6، فما بالك بقى بحد فضل مستني لعبة أكتر من 15 سنة. أكيد الموضوع ده هيبقى صعب جدا، وأكيد الموضوع ده هيكون أصعب على الشخص اللي بيطور اللعبة دي أصلا. وتاني نتيجة معانا هي عكس النتيجة الأولى تماما، لأن طموح اللاعبين ساعات بيرتفع للسما لأنه بيلاقي لعبة فضلت تتطور لمدة كبيرة جدا، فبيفترض إن اللعبة دي اتأخرت في عملية تطويرها عشان تطلع بقى حاجة من الآخر ما فيهاش ولا غلطة، وما بيبقوش عارفين القرف اللي بيحصل للعبة في كواليس تطويرها أصلا، وإن تطويرها اتأخر بسبب مشاكل كبيرة مش علشان صقل اللعبة من كل الجوانب عشان تطلع لحضرتك كماستر بيس. وتالت نتيجة لدخول الألعاب في جحيم التطوير هي نزول اللعبة بكل عيوبها وكل مشاكلها عشان نريح دماغنا، وبعد كده بقى نبقى نشوف المشاكل دي ونحاول إن احنا نحلها ونتصرف، زي ما حصل في لعبة سايبر بانك كده بالظبط بسبب ضغوط كبيرة من الجيمرز وكمان من المستثمرين، وده اللي أدى لصدور لعبة فاشلة على الأقل في الفترة الأولى من نزولها. ورابع نتيجة لدخول الألعاب في جحيم التطوير هي كنسلة اللعبة كلها أصلا، واللعبة دي للأسف ما بتشوفش النور زي أكتر من لعبة ذكرناها طول الفيديو، وده ممكن يؤدي لتدمير سمعة استوديوهات كبيرة على فكرة، السمعة دي اللي الشركة بتحاول تبني فيها على مدار سنين طويلة، فالموضوع مش سهل خالص على فكرة. والنتيجة الأخيرة هي إصدار ألعاب قديمة جدا، وده في حالة إن عملية تطوير اللعبة فضلت مستمرة لفترة أكبر من عمر جيل اللي هو تقريبا 7 أو 8 سنين. واقصد بألعاب قديمة هنا إنها تكون ألعاب قديمة تقنيا أو فنيا أو حتى في أسلوب اللعب، أو قديمة من ناحية القصة نفسها.
وكده احنا استعرضنا لكم الديفلوبمنت هيل وحاولنا اننا نبسطه ونفسره لكم بشكل واضح، ولكن في النهايه لازم نعرف ان جحيم التطوير ده مش هو الوحش اللي بيختار العاب عشوائيه وبيدخل يدمرها ويخلينا نتحسر عليها ونفكر قد ايه الالعاب دي كانت هتبقى العاب قويه لو نزلت. لا خالص، جحيم التطوير ده مرحلة الاستوديوهات والمطورين هم اللي بيروحوا لها برجليهم لأسباب كتيرة ذكرناها طول الفيديو، في حين إن في إمكانهم إن هم يبعدوا خالص عنها، وحتى لو دخلوا في المرحلة دي بالغلط فلسه في إمكانهم إن هم يرجعوا ويستغلوا الموقف ويستفيدوا بالسنين الكتيرة اللي اشتغلوا فيها على المشروع ده ويقدموا فعلا لعبة قوية زي ما ألعاب كتيرة عملت وذكرناها في الفيديو. ولكن للأسف في ألعاب كتيرة فقدناها في مرحلة جحيم التطوير، وحتى ما بقاش عندنا القدرة على تخيل اللعبة دي لو كانت نزلت كانت هتنجح ولا هتفشل. ألعاب أنا ما كنتش هاستحمل إنها تنزل وتفشل وتخيب آمالي وآمال ملايين الجيمرز اللي استنوها سنين طويلة. علشان كده الأهون علينا إننا نرمي اللوم كله على جحيم التطوير ونقول إن هو اللي كان السبب في تدمير الألعاب دي. وفي النهاية متنساش تعمل لايك سبسكرايب للشانل لو حابب تشوفني تاني، وخلوا بالكم من نفسكم وسلام.